جينا لتيبا هوم نزيدو نشوفو. Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. راح تقولوا لي enfin زاهو خرجتي وخرجتينا، الحمد لله ما خيتي خرجت وخرجتكم. كيما راكم تشوفوا البنات رانا في المحلات الموبيليا. جيت باش نشوف طابله ولا salle à manger الصالون تاعي، وجبتكم معايا باش تشوفوا وان شاء الله يعجبكم الحال. خليكم مع la vidéo. نبداو على بركة الله بالطقم الاول هذا اللي شفتوه عند تيبا هوم. شوية ما دخلش في ال goût تاعي 100%، mais خلوا لي رايكم في les commentaires. وهنا عميراتي تعرفوا المرأة obligé ترمي عينها كي تشوف ال meuble gauche à droite. انا جيت نشوف les salles à manger حتى لقيت روحي نشوف في ال meuble الاخر تاع les salons تاع les tables تاع ال couloir، حتى لقيت راجلي مورايا يجري يا رواحي يا اخي رانا نشوفو في les salles à manger هبلتيني. حتى les décors ما بخلتكمش منهم وصورت لكم هادو الاكسسوارات هادو ما تاع الدار، تاخذوا افكار منهم. انا حبيت تاخذوا افكار والمعلوماتكم. انا هاد الخطرة ما شريتش puisque علاش grave لقيتهم غاليين، يعني حاجة خارقة للعادة بزاف جاوني غاليين. même par exemple les magasins اللي مداريه نشري منهم يبيعوا moins cher بزاف، ماشي يعني بزاف ال prix تاعهم. قلت معليش خليني ناخذ فكرة والبنات معايا ياخذوا فكرة، وماذا بكم تزيدوا تخلوا لي رايكم. راني نحن نوريكم شحال من موديل تاع les salles à manger، خلوا لي رايكم دوك نفهمكم علاش. بالي كثرت عليكم الهضرة mais سمحوا لي لازم تعاونوني. انا لقيت شحال من موديل زعما هكا شوية نقدر ناخذ زعما salle à manger، mais le problème كيما راكم تشوفوا par exemple هذا ال modèle ال console تاعو مانيش حابة، يعني البيفي تاعو هذاك اللي يجي من اللور مانيش حابة نديه، puisque انا الصالون تاعي شوية صغير ماشي كبير à ce point. و le monsieur قال لك لا لازم نديرو، ولا على جال la couleur تاع les tapis. La couleur تاع les tapis انا فيها ال gris فيها ال blanc وفيها هذاك ال rose clair. Eh ben ما عرفتش واش نقدر ندخل معاه comme couleur. هذيك البنات حبيتكم تعاونوني يعني في التخيار تاع la couleur، واش من la couleur اللي نقدر ناخذها هكا كيما راكم تشوفوا الكراسة، واش من la couleur اللي نقدر ناخذها وتخرج لي مع الصالون تاعي. هذا الطقم فيه salle à manger تاعو عجبتني. قولوا لي رايكم هاد la salle à manger est-ce que sport ولا كلاسيك؟ انا جاتني شوية sport وشوية كلاسيك. هادي تخرج لي مع les tapis تاع الصالون. نوريكم حتى لهاد الموديل يشبه الموديل تاعي برك الفيترين ماشي كيف كيف. Voilà وباش تشوفوا les tapis تاعي تقدروا ترجعوا les vidéos القدم كيما فرجت les tapis جدد وهكذا باش تعاونوني وتعطوني رايكم. والله غير صح راني بحاجة للراي تاعكم، ما عرفتش واش ندير، لازم تعاونوني. انا هذا هو الطقم اللي عجبني grave، و genre حسيت la couleur تاع الكراسة تاعو يجو مع les tapis، mais ال console تاعو فيه واحد ال bleu turquoise ولا هذاك ال bleu ما عنده حتى علاقة مع الصالون تاعي. دبروا عليا كيفاش ندير. البابيون كلبك، دوك نشوفوا بابيون كلبك. Voilà هذه هي كلبك بابيون. يعجبوني بزاف الموبيليا تاعها جايين بزاف classe. Voilà نزيدو نشوفو. عجبتني وحده لهيها هذيك، وعجبتني وحده في ال rez-de-chaussée. دوك نزيد نوريلكم هاجي. Le monsieur قال لي لازم معاها هذا ال console هذا نشري معاه، وانا مانيش حابة console parce que يضيق لي الصالون، يحبها غير طابله وندير لها شغل ديكور هكذا هاد le style. حبيت ندير ديكور في هاد le style البنات، وال console هذا ما نشريهش parce que vraiment يغلق كامل الصالون. حس تشري غير هكذا une table بالكراسه تاعها bien sûr وعفسه هكذا في ال simple، mais قال لك لا هذوك نحاربوا. نزيد نوريكم. انا كي نجي الكلبالك يطلع كلبك يطلع لي ال moral. كما شفتوا زرنا معظم les marques اللي موجودة في تركيا، من les grandes marques حتى les marques اللي ما كانش كامل، من الغالي للرخيص. bon الرخيص ما لقيناش مع الاسف كما قلت لكم. برك نصحونا كامل، قالوا لنا زيدوا واحد السمانه وعاودوا وليو يكونوا les prix شوية هبطوا، parce que صح راهم بزاف طالعين، ما فهمتش علاش. وزدنا تخالفنا في الاراء، كانت معنا اخت راجلي تاني كزات عطاتنا رايها وتخالفنا في les couleurs. ما تنساوش نتوما تاني عاونوني وقولوا لي رايكم في les couleurs، واش من les couleurs اللي ندخلهم في الصالون. منا دوران ودوكا رانا قريب، كنا قريب نجوزو من l'école تاع وليد اختو، قلنا نستناو نجيبوه معانا. وحبيت نوريكم المنظر من هنا. genre l'école تاعو جاي عالي، هذا اللي مورانا l'école جاي عالي. قلت نوريكم هنا المنظر كيفاش تشوفوا من الفوق. واو واو واو. هذا كي كانت الثلج تشوفوا كامل الحالة بيضاء. دوك نزيد نطلعوا شوية. هلا شوفوا هكذا. لكم الجزائر عندي حبيبتي هنا يا ما خيتي، انا قلت الجزائر كش ما نشوف له كاش وحده. هيا دوك انا رايحين للدار. لحومتنا ودوكا نروحوا لل market supérette، عندنا قضية خفيفة ونروحوا للدار. نخرجوا دوك شوية على الموضوع تاع الموبيليا. البنات ما تنساوش تاكلوا الخضر اللي موجودة في فصل الشتاء، كيما البروكولي، كيما السبانخ، كيما الخرشف، كيما هادو كامل يجوا معمرين فيتامينات في فصل الشتاء، يعني الخضر الخضراء. دوك ما عليا غير نقول لكم بقاو على خير، تهلاو في روحكم، نحبكم بزاف، وما تنساوش خلوا لي رايكم في les commentaires واعطوني la couleur اللي نقدر ندخلها للصالون تاعي، راني محتاجه رايكم في هذا الموضوع. بقاو على خير.